السلام عليكم إخواني أخواتي. دونك لا فيديو تاع النهار هذا غادي نحاول نتريتي ان كاي شارج دو ديماراج، ان كاي شارج اللي فيه لا طومبوريزاسيون. نشوفو كيفاش غنديرو له اون ستيب 7 كومون اون فا لو بروغرامي اون لادير. دونك قبل كل شيء avant de commencer n'hésitez pas à faire abonner à ma chaîne comme ça باش يوصلكم ديما الجديد. دونك غادي نوريكم في الاول نوريكم لو كاي شارج que j'ai proposé. Donc, le cahier de charge, c'est un cahier de charge de démarrage. Donc, حطيته sous forme d'un chronogramme. Donc, شنو تيقول لي هاد le cahier de charge? Donc, تيقول لي كاين un moteur, deux sens de rotation, donc sens 1 ou sens 2. Donc, un appui sur le bouton marche, le moteur se met en marche le sens 1. Donc, تيبقى en marche حتى تنقيس un capteur C1. Après C1, كاين un arrêt de 10 secondes. من وراها تيقلب لو سونس الثاني grâce à un contacteur KM2. Donc تيبقى في لو سونس الثاني حتى تنوصلو لفان كورس C2. Donc voilà, donc un appui sur le bouton marche, le moteur se lance dans le premier sens grâce à un contacteur KM1. Après تيبقى في هاد لو سونس حتى تنقيس في C1. une fois تنقيس في C1 لو سونس الاول كيوقف و كتلونس une temporisation de 10 secondes. Une fois كتسالي هاد لو 10 secondes, les 10 secondes كيبدا le deuxième sens grâce à un contacteur KM2 و تيبقى خدام في هاد لو سونس هذا حتى تنوصل لفان كورس C2. Donc انا ديجا درت لا كونفيغوراسيون تاعي. دونك اللي غنبقى نفكركم فيها ديما. دونك ضروري لا كونفيغوراسيون. دونك انا جي ديجا في هاد لا بارتي هادي. دونك غادي ندخل ديريكتومون لو بلوك او بي 1. دونك ندخل غنحاول نديرو اون لادير. دونك نتوما حاولوا ديروه اون لادير او ميم طون. هاد لا سوليسيون لي بروبوزيت انا اللي غنبروبوزي لكم تقدروا ديروا دوطخ سوليسيون بيان سور. دونك لا غنجي لهاد لو ريزو. دونك اول حاجه نورمالمون غنحاول ندير نمشي غير بهاد لي كونتاكت يسي. غنحاول ندير ان اغي واخا ما ذكرتوش في واخا ما ذكرتوش في لو كاي تشارج، ولكن راه كاين لاغي الغولي تيرميك بيان سور. دونك انا بلا ما غندير الغولي نتوما ديروه. دونك لا جو في ميتر مارش بوطون مارش. دونك مين تنورك على المارش انا ديجا درت المنيمونيك. دونك ديجا درت لادريساج. دونك اين فوا نورك على المارش غيخدم ليا لو موتور في لو سونس 1 KM1. Voilà. Donc n'oubliez pas que le bouton marche c'est un bouton poussoir. يعني كنعطي l'action une fois كنزول الإتاعي ترجع l'état initial يعني ترجع ouvert. كيف في هاد لو موتور هذا ولا هاد لو كونتاكتور كيوقف. دونك خصني ديما نفكر في لو مانتيان. دونك غندير المانتيان بيان سور. دونك في المانتيان غادي نحاول ندير ici KM1. نورمالمون حنا في لي شيما دو ديماراج كنكتبو KM11 KM12 لو بروميير كونتاكت اوكسيليير تاع لو كونتاكتور الاول. دونك ici انا الا كتبت KM11 غير خصني نديكلاريها حيت بوغ لوي KM1 و KM11 سو سون ديفيرون. دونك ما غاديش يفهم غير خصني نعطي اون اوتر ادريس. دونك دوكو باش ما نطيحش في هاد لو بروبليم هذا غندير توجور غنحاول نعطي لو مانتيان نفس لادريس تاع لا بوبين. فوالا. دونك KM1 قلنا بان اين فوا كان اكتيفي المارش كيخدم ليا KM1 كيبقى خدام تالين حتى تنوصل C1. C1 نورمالمون خاصها تقطع على KM1. دونك C1 الا درتها محلوله ما غيخدمش KM1. الا درتها مسدوده غيبقى خدام. اين فوا ناكتيفيها يعني ناكتيفيها تحل غيقطع. دونك سو كيفي خصني نديرها اون سيري ونديرها فيرمي. دونك C1 فوالا كوم on a mentionné le schéma. Donc le chronogramme. Donc maintenant il a وركت على المارش C1 il est fermé. Donc le contacteur خدام. كنزول يدي على المارش كيبقى لي لو موتور الكونتاكتور تاعي خدام بالمانتيان. تنبقى خدام في لو سونس الاول. اين فوا كنقيس في C1 يعني تنحل C1 تنأكتيفي C1 تي ديزاكتيفا لو سونس الاول. C1 نورمالمون فيرمي يعني لا اكتيفيتو يعني كيكون في الغوبو تاعو مدوز 1 لا اكتيفيتي تيرجع للزيرو. دونك هاد C1 اين فوا كنقيس فيه انا شنو كيدير كيلونسي ليا اون temporisation de 10 secondes. دونك لا غندير اون temporisation de 10 secondes.
دونك هنا غندير C1. دونك C1 هو اللي غيديكلونشي ليا لا طومبوريزاسيون. دابا اش من بلوك دو طومبوريزاسيون اللي غندير؟ الا رجعت لو كرونوغرام شنو كيبان ليا؟ كيبان ليا ان هاد 10 سكوند هادي كدير ان روتار تاع KM2، يعني حتى تتسالي لي 10 سكوند عاد KM2 كيخدم. وشفنا بان لي بلوك اللي كيخليوني ندير ان روتار سيتادير حتى تتسالي لا طومبوريزاسيون عاد يخدم، تخدم ليا لا سورتي هما جوج، كاين الاس سيفيرز وكاين الاس ايفيرز. الفرق بيناتهم لامبولسيون. الاس سيفيرز كنعطي لامبولسيون وكيبقى خدام، يعني واخا كنديزاكتيفي لونطري، والايفيرز الاس ايفيرز كيخصنا نبقاو مابويين على لونطري على السيت. دونك هنا كاين بروبليم حيت انا في هاد اللي غيأكتيفي ليا لو طومبوريزاتور سو ني كو ان فان دو كورس. دونك فان دو كورس يعني غنديتيكتيه وغنحيد. دونك من غنحيد خاص لو طومبوريزاتور يكمل في الحساب. دونك هنايا كيبان ليا انني غادي ندير الاس سيفيرز هو اللي غيخدم لي. الايفيرز هاد الاس ايفيرز غيخدم، ولكن خاصنا هاد لونطري هادي الست تبقى مابويه، يعني تبقى توجور دايزالها لاليمونطاسيون، لا شوز اللي ميمكنش في هاد الكرونوغرام. دونك ايسي جو في ميتر T1 فوالا. دونك غنحاول ندخل هنا لو سانتاكس تاع لا طومبوريزاسيون اللي هو S5T دياز 10 سكوند فوالا. دونك غنحاول ايسي ندير من غتسالي ليا لي 10 سكوند غيخدم ليا في لو سونس الثاني اللي هو KM2 فوالا. دونك هنايا كيبقى خدام في لو سونس الثاني حتى لين حتى تنقيسو لو فان دو كورس تاعنا اللي هو C2. دونك هنا C2 عندكم لو شوا، سوا تقدروا ديروها هنايا تقدروا ديروها ايسي، دونك ما كاينش مشكل تقطع عليه. سينو انا جبت بوغ نديرها في لا روزيت حيت C2 هي اللي غترد ليا البلوك للزيرو. دونك ايسي جو في ميتر C2. من كنوصل C2 كيوقف KM2. دونك هنا ما عندناش لونشينمون تاع واش من غيوقف من غيخدم KM2 من يوقف KM2 غيرجع يخدم KM1 ولا. دونك هنا لا فيزيون على لو سيكل ما عنديش اكزاكتومون. دونك دوكو انا نخدم غير الشيما. بغينا نعاودو ان نوفو سيكل دونك ضروري ما ندوزو بالمارش. دونك غنونجستري فوالا وغنمشي لونسي لا سيميلاسيون. دونك في السيميلاسيون جو في فير هادي activer désactiver la simulation. Voilà كيفما وريتكم في لي فيديو. دونك الناس اللي ما شافوش هاد لي فيديو جو vous invite تدخلوا لاشين تاعي وتشوفوا لي فيديو لي بروميير فيديو غتلقاو فيهم لي زيتاب كاملين. دونك ici غادي ندير PLC sim MP فوالا وغنحاول نطلع لو بروغرام لادير ici en même temps نطلع السيميلاسيون حداه وندير affichage toujours visible. دونك كندير هاد لي زيتاب باش ما نبقاش اشاك فوا نقلب على لا فينيتر اللي خاصاني. دونك لا كندير شارجي كندوز لو بروغرام تاعي ابري كندير فيزواليزي فوالا. دونك شارجي فيزواليزي. دونك هنا غادي نمشي ماتنو غندير اكزيكوتي. دونك غنعاود ندير ستوب حيت بان ليا ما دازليش. غنحيد هاد افيشاج باش نشوف شنو لو بروبليم. غنحيد هاد افيشاج توجور فيزيبل وغننزل هادي. دونك فوالا ها هو دايز. دونك انا دونك فوالا ها هو راه دايز. دونك جو في فير رن بي. دونك فوالا. دونك هانتومايا ايسي عندي لاغي ديجا. دونك لاغي مسدود c'est-à-dire que au début راه ندوز لي l'alimentation. غنمشي ناكتيفي l'entrée marche اللي في لادريس 1. دونك فوالا. دونك شنو كتشوفوا ها هي KM1 خدمات، ها هي تكوشاتي ici لادريس A0.0. دونك غنحيد المارش ها KM1 tout le temps خدامه غراس ولا اترافير C1 فوالا. دونك غنبقى خدام حتى نقيس في لو فان دو كورس C1 اللي هو في لادريس 2. دونك انا قست في لادريس 2 شفتو. دونك هاد KM1 ما بقاتش خدامه اي بورطون لا طومبوريزاسيون كتحسب. غنديزاكتيفي C2.
دونك واخا ديزاكتيفيتها لا تومبوريزاسيون باقا خدامة. دونك وصلت 10 سكوند ها هو خدم ليا KM2 في لو سونس الثاني، و ايسي ها لا ها لا سورتي A 0.1 هاي خدمات. دونك فوالا، السلام عليكم.